البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحه؟ كلكم لاباس؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا هاد النهار في فيديو جديد. المهم البنات، هاد النهار جايين واحد الناس اللي هما عزازين في الصراحه. ايوا راني كنوجد الطبيله ديال ال goûter ان شاء الله. المهم البنات، الصراحة فقت بكري. البنات، اللي جايهم شي حد اولا، الصراحة الفياق بكري en général، زعما واخا ما تكون عندك حتى حاجة شي حاجه، الصراحة تفيقي بكري راه ماشي هي تفيقي حتى ل11 ولا 10:30 ولا، ماشي بحال بحال. صافي البنات، فقت حيت باقا عندي السخره، غادا نخرج لبرا، باقي لي شي حاجة خصني نجيبها. فقت كي قلت لكم الصباح، هذه راها يلاه شي 10:30. وجدت، بديت ب les crêpes، خليتهم هما كيرتاحوا، غندوز دابا نطيبهم. صايبت la crème pâtissière، غطيتها، خليتها كتبرد. ماما دارت كيكه، دارت مسيمنات، ودزت انا شحرت la dinde fumée على يتر les quiches. خديت les fonds de quiche ووجدت لهم la farce ديالهم. Les pizzas غادا نعمرهم. صافي البنات، باش العشية كيكون موجود كلشي، كتجلسي مع داك الناس، ماشي ملي كيجيو انتي في كوزينه ما كتجيش. صافي البنات، تقريبا الشغل الكبير كله حيدته، ما بقاش. دابا نوض نطيب غير les crêpes وعاد نخرج، ماما تكمل المسمن وصافي عاد نخرج ان شاء الله. باذن الله غادا نجبد البريوات ديال الفرomاج وديال الحوت ان شاء الله، ونشارك معكم كلشي باذن الله. المهم البنات، خليكم معايا. المهم البنات، هي la dinde fumée شحرتها حتى كطيح البنات وكتطلق الزيت ديالها، راني ديما كنشاركها معكم. صافي، غادا نخليها غير تدفى شويه، ندير لها السلوفان ونحطها باش غير كنعمرها في les fonds de quiche وكندير عليها la، كي قلت لكم البنات، وكندير عليها l'appareil اللي هي البيض و la crème fraîche والملحه والبزار. وهنايا هادي ها هي البنات، راها هادي la crème pâtissière. La crème pâtissière كنحيدها، كندير معاها الزبدة البنات، حتى كنحيدها، كنحطها هنايا، كندير لها الزبدة وكنغطيها، وال film alimentaire كنلصقو عليها باش ما كديرش القشرة الفوقانيه. هانتوما البنات الا شفتوا، ما كديرش كاع القشره، كتبقى زوينه. وهذه عاوتاني ها هي، غادي نشاركها معكم، هذه العجينة ديال الكريب. المهم البنات، يبان لكم واحد النقيطات تما كحلين، هذاك غير ديال ال beurre noisette. ال crêpe الا بغيتوه يطلع لذيذ لذيذ لذيذ، la vanille البنات، خدموه بال vanille والزبده noisette. ها هما البنات، غادي يبانوا لكم واحد الحبيبات ديالها، هذيك راها الزبدة noisette، حتى كتكاراميليزا وعاد كنخليوها تبرد شويه، كنضيفوها للخليط. صافي، دابا غنزيد فيه واحد الربيع كاس ديال الماء. كيخلي البنات داك الكريب كيجي خفيف، ما معجن ما حتى شي حاجه. غادا نزيدو ندوز نبدا نطيب. خليت المقله كتسخن على نار مهيله مهيله، وغادا نكمل ان شاء الله. هانتوما البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الغلاي كيطيب، كيدير الصوت، داكشي علاش. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، كيجي خفيف وكيبدا يتنفخ. صافي، غنخليه شوية على عافية مهيله. شوفوا تبارك الله البنات، وغادا نقلبوا على الوجه الاخر يتحمر. حنا باقيين بلا فطور، قلنا تيطيب المسمن وناخذ نفطروا به. المهم البنات، الصراحة ما بقيتش كملت معكم، كملت داك الطياب ديال الكريب كامل. دزت فطرت، ودابا طلعت لبست حوايجي، ندير l'écran باش نمشيو نجيب السخيره اللي بقات خاصاني وصافي. فاش كتنظموا البنات وقتكم، كتساليو كلشي دغيا، كيكون كلشي تقريبا موجود. احسن حاجة في الصراحة كي قلت لكم هو الفياق بكري. الا فقتي بكري راه غادا تقضي شحال من حاجة. صافي، ندوز نمشط شعري. ايوا البنات، صافي، خرجت، طلعت لتازا الفوق، خديت داكشي اللي خاصني. كانت خاصني la sauce ديال البيتزا، ما عنديش الوقت البنات باش نصايبها. خديت الكركاع، خاصني ما كافينيش للتزيين ديال la tarte. صايبتها البارح، نسيت ما قلتها لكمش، صايبتها البارح في الليل. حيدتهم عليا، الله على راحه. صافي، مبقاليش بزاف الحوايج، نمشي غير نعمر les quiches، نعمر البيتزات. خديت واحد، سبحان البنات الا كانوا هنايا. هانتوما البنات، خديت la sauce البيتزا حيت عارفه راسي الا دخلت للدار ما غاديش نشارك معكم. وخديت البنات هادو نديرهم تحت البريوات. ما عندي البلاطو د المراية باش ما يطلقليش فيه الزيت. ها هما البنات، كيجيو حتى البسيطلات، mais انا ما عنديش بسيطلات في الصراحه. كيجيو مزيونين هادو الكاغيط. دابا نوريكم البنات، هادو واخده فيهم في الذهبي. انا نوريكم شنو ندير فيهم ان شاء الله باذن الله العرس. هادوك خديتهم من كازا في الصراحه. ايوا صافي البنات، هادشي اللي خديت. كي قلت لكم خديت الكركاع. صافي، واقيلا هادشي اللي بقيت مفكره. صافي، وشي صخرة كانت خاصنا للدار، زبيب وهذا البصله والزبيب التفايه نهار الجمعة ان شاء الله باذن الله. صافي، هادشي اللي كاين البنات، ما خاصنيش بزاف الحوايج. غادا نهود لتحت ناخذ القهوه. داك السيد اللي كناخذ من عنده القهوة في الشارع هذا، كنهود ناخذ عليه القهوه. صافي، ونمشي للدار. ما كايناش شي حاجة في الصراحه. نمشيو نعمر معكم دوك البيتزات، نعمرو les quiches، نشارك معكم افكار هكا. الصراحة والله الا انا كيعجبني ندخل نشوف هكا طبيلات، كتاخذوا البنات افكار، كتاخذوا معلومات، شي حاجة سهله، شي حاجة يجيك شي حتى الاخر لحظة تقادوها هكا هكا، شي حاجة خفيفه، صراحة زوينه. بحال انا ديما الصراحة كيكونوا عندي داك les quiches اولا ديال les tartelettes الحلوين، ديما les fonds de quiche اولا les tartelettes حلوين ديما عندي في congélateur، كنجبد، كنعمر، كنصايب. صافي، هادشي اللي كاين البنات. تندخل الدار ان شاء الله ونشارك معكم شنو باقي. المهم البنات، انا صايبت هاد les mini pizzas، درت لهم la sauce tomate وزدت عليهم الطون. صافي، وغادا ندخلهم. صراحة البنات، انا حتى كنخرجهم من الفران عاد كنزيد عليهم fromage râpé باش كيبقى هكا شاد راسو باين. باش كتدخلوه كيذوب كله، ما كيبقاش كاع باين. صافي، اللاطه الاولى راها كطيب. دابا غندوز نعمر les quiches البنات، ودزت les quiches. هانتوما البنات، هادو راه كناخذهم من عند ياسين اللي بين جرادي، الكيلو داير 50 درهم، زوينين الصراحه. وهنايا ها هي la farce باردة البنات، غندوز نعمرها. و l'appareil à quiche ديما خليوها هي التاليه. دابا نصايبها ونخليها حتى هي تنبغي نخشيهم في الفران عاد باش نديرها، باش ما ترطب لكمش مع فيها البيض و la crème، باش ما ترطب لكمش les fonds de quiche، كتولي خارجه من les fonds de quiche. دابا صراحة سرحتهم غير في هذا البلاطو، حط اللاطات بجوج عندي عامرين الفران الصغير، داكشي علاش. المهم البنات، خديت هاد ال petit pain صغيور. شوفوا البنات، كيجي كيحمق. درتو في هاد ال bol، درت نص نص شنيك ونص petit pain. هذا المسمن، ها هو البلاطو ديال كيسان البنات العصير هاني وجدتو، الطبيصله د الحلوة والفريشطات والمعلقات. المهم البنات، راني يلاه وجدت البلاطو. هانتوما البنات، شفتوا ديك la dentelle كي كتجي؟ هاد les traces غير كنت كنكحز من هنا لهنا باش شديت لهم القياس ديالهم. البريوات راهم في الفران. شفتوا البنات la dentelle كتجي كتحمق، كتجي زوينه. ومن اللي كيهز ديالهم كيقيش يديه، مزيونين يا البنات. شي حوايج بساط هكا صغيورين كيجيو فنين. هانتوما البنات، وجدت هاد les tartelettes، جاو زوينين الصراحة ب les fruits اللي عندي، غير مشماش والبنان والكيوي، ودرت لهم ديك الدونتيل من التحت، جاو كيحمقوا يا البنات. اهلا البنات. المهم بنات، ما بقيتش كملت معكم فيديو البارح، النهار اللي جاو عندنا الضياف هذا ما ساليتش البنات، والله ما جلست. ايوا هذا النهار غادي نمشيو عند السيد مول décoration، قالنا اجيو نشوفوا داكشي كيف داير. ايوا غادي نمشيو دابا، راني عاد طالعه للمحل بيت ما يتفرج داكشي ويتحط هذا، وعاد باش نمشي نشوف داكشي كي داير. صافي البنات، هادشي اللي كاين، وبغيت نكمل معكم هاد الفيديو باش ما يبقاش قصير. ايوا صافي، حيت ما صورت لكم الصراحة بزاف، مزال كنحشم قدام الناس، ما كنقدرش نصور، ما كنزعمش. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. والله الا توحشت البنات نصور فيديوهات جداد، لدرجة انه عندي فيديوهات بزاف فاش كنت في كازا في العطله. هاد الفيديوهات اللي راكم عادة تكونوا شفتوا، هادوك راهم مصورين في العطله، انا راني سافرت في العطله. ايوا هانتوما البنات، هادوك الفيديوهات راهم مصورين في العطلة وراهم عاد كيتحطوا لكم دابا. برد الحال. صراحة جبت معايا gilet اخر في الكحل على يتر هذا لا يجيني الصهد، زعما نبدل، ما بان لي محال، كاين شوية البرد، الحال تغيب، برد. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. دابا راني طالعه المحل، خليكم معايا ندوزو هاد النهار مجموعين ان شاء الله باذن الله. المهم البنات، ما بقيتش كملت معكم قبيلة البنات، طلعت المحل، درت واحد ال live، بقيت مجمعة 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 انا والبنات. ايوا راني عاد غادا مور الدار باش غادي نمشيو. كي قلت لكم البنات، la décoration هي اخر حاجة بقات لي، حيت البنات les prix بزاف مقارنة مع الخدمه، ماشي شي حاجه. المهم البنات، انا عندي في راسي واحد الشخص اللي كيخدم شي حاجة زوينه، وانا غادي نزيد نتاكد، بغيت نمشي نزيد نتاكد، وإلا كان البنات ما كانش ما حسن، راني غادي نشارك معكم داك السيد اللي كيخدم داك الشيء، لان صراحة واخا هكاك هو الوحيد اللي يطلب داك الثمن اللي هو ما غاليش، هو الوحيد اللي عنده داك الشيء زوين، باش نكونوا واضحين، والتعامل وداخل سوق راسو، ما كيدخلش شغل الناس، ما كيكذبش. حاجة عنده كيقول لك عندي، ما عنديش ما عنديش، ما كيدخلش كيدخل لك لا في هذا يخدم لك هذه، لا حتى شي حاجه. هذا هو المشكل اللي لقيت بزاف البنات، انهم كيبغيو يدخلوا راسهم شي حوايج اللي هما بعاد عليهم او اللي يفرضوا عليك. فاش كتكون عندكم البنات واحد الشخصيه، واحد ما تفرضش عليا شي حاجه، حاط les prestataires في راسك، عارف شنو خصك وشنو ما خصكش، ما كتقبلش شي واحد يدخل فيك او يفرض عليك رايه. صافي، هادشي اللي كاين البنات. لقيت مشكل كبير في la décoration، ان les prix غاليين، وما طالباش انا شي حاجه، دابا تعرفوا علاش البنات. وغادي نمشيو نشوف ونرد عليكم هاد النهار ان شاء الله. غدا يمكن غادي نمشي لفاس ان شاء الله باذن الله. ايوا صافي، هادشي اللي كاين، خليكم معايا. المهم بنات، انا عاد وصلت حدا الدار، لقيت الطوموبيل ديال ال tapissier. غنخدموا البنات واحد البلاصة في الدار، على يتر الصراحة هي كانت البيرو د بابا، ودابا راكم عارفين مع العرس قرب ان شاء الله باذن الله، بحرا تكفي العائلة والحباب ان شاء الله باش يجيو ان شاء الله باذن الله. راكم عارفين كيخص شوية ديال l'espace، قررنا باش نديروه جليسه فين نتجمعوا ونجلسوا، بحكم ان ما عندنا في الدار الفوق حتى شي séjour او لا، كاين غير البيوت د النعاس. ايوا قلنا نخليوها، الا بغى شي حد يبقى بعيد او لا شي حاجه، راكم عارفين خالي ولا عمومي ولا هذا بغاو ياخذوا راحتهم، يكون تما واحد البيت اللي هو مفرش. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا ونمشي نشوف شنو غادي يقول لهم. ايوا نشوف ان شاء الله.